شكرا سيدة الرئيسة. ب10 دقائق de manière très rapide إن شاء الله. effectivement المسألة هذه على كل حال طرحت في في دراسة عملتها وتم نشرها. إذا مانيش ندخل في التفاصيل، لكن نرجع إلى اللي حاضرين على كل حال كان ما تعرضوش لها وما شافوهاش قبل. لازمني نشوف اسكو vous avez le transparent ou pas. تشوفوا فيها؟ Oui, on voit le transparent. باهي، سي تري بيان. دونك فيسع بطريقه سريعه. دونك جو فير ان ريزومي، مانيش ندخل في لي ديتاي كيما عمل شفيق يعطيه الصحه، ولا كيما سلسبيل زاد كيف تحدث على عديد المسائل اللي عنا فهم فرد راي نشوف انا. على كل حال نرجعكم الى المقال الطويل اللي تنشر في جريده المغرب، واللي موجود على الموقع الويب نتاع جريده المغرب، اللي هو باش نلخصوا في 5 ولا 6 سي ترانسبارون. نحن الغايه كانت من هذه الدراسه حاجتين. هي اولا تحقيق تمثيليه عادله ومنصفه للناخبين، وهذايا خلينا اولا نتعرضوا الى كما قال سلسبيل الى رسم الدوائر الانتخابيه حسب قيمه المقعد. هي مساله حيرتني انا راهو من 2011 وتابعت الانتخابات الكل وعملت توت لي سيمولاسيون اي توت لي زيتود. انا يظهر لي نحن كحطينا 60,000 وما غيرناش اليوم في لي زيشيونس الكتورال الاخرين العدد نتاع النواب. هو نحن نكونوا قدام مفاجاه كبيره كان نقولوا اليوم اون فا ميتر اجور، لانه لا بوبولاسيون اوغمونتي من 2011 الى حد اليوم. وفي 2014 باش تكون عندنا كان نخليو ديما لو كريتير هو 60,000، باش نلقاو رواحنا اكثر برشا من 217 نائب. هذا التابلو يحاول بطريقه سريعه يقول في 2011 كيف كانت، في 2019 بالكريتير نفسه انه مقعد على كل 60,000 مواطن شنو باش يعطي. لكن افكتيفمون لازمنا نخموا في الترفيع من قيمه المقعد، وينجم يكون 70,000، وحسب رايي انا لازم نمشيو ل 80,000. في المقال اللي قلت لكم عليه والدراسه فما ان تابلو ريكابيتولاتيف في العالم شنو ما القيمه اللي تعطى للمقعد. نحن نمشيو اكثر ساعات حتى من 200,000 شخص يعطيو مقعد. دونك مي لا موين اي دون entre 90,000 et 100,000. دونك 80,000 ça nous donne déjà 151 مقعد كتزيدهم التنفيذ والممثلين بالخارج باش نوصل ل 190. اذا هذه هي مساله الاولانيه يظهر لي انا حسب رايي انا ما فيها حتى شك، لازمنا نرفعوا في قيمه المقعد. الحاجه الثانيه التخلي على التنفيذ، مانيش نرجع لها بالكل الحكايه هذه. تو سامبلومون بور دوني دي شيفر، القيمه نتاع المقعد بعد النتائج بالتنفيذ ودون التنفيذ هو التابلو كي سو تروف دونك ا غوش. نشوفوا انه كيفاش فما فرق كبير، وما حبيتش ناخذ لي زيكزامبل مع الخارج لكن على المستوى الوطني فقط. تونس 2 بالتنفيذ 20,540 حق المقعد او قيمته نجي نشوفوها. قبل لي 10,000 وتطاوين disons en arrondissant 8,000. ça fait des disparités énormes. يعني انه المواطن في قبلي والمواطن في تطاوين والمواطن في تونس ما عندهمش نفس القيمه. faut le dire crûment. هذا يخلي انا كنحيو التنفيذ هذايا نعاودوا نرجعوا اي سيغتان ايغاليتي، ودايروا نشوفوا المعدل كيفاه يرتفع وكيفاه يتقاربوا لي شيفر ما بين بعضهم، وهذا يخلي اكثر عداله وانصاف فيما يخص تمثيل الناخبين. دونك il faut se passer من 21 مقعد هذوما الزايدين وينقص في عدد النواب في المجلس دونك دون بيير دو كو. المساله الثالثه اعاده النظر في نسبه تمثيليه التونسيين بالخارج. انا زاد في ليتود فو تروفري ان تابلو ريكابيتولاتيف دو بريسك ان توكا الحالات او الوضعيات في القانون المقارن اللي نلقاو فيها لو بورسنتاج نتاع الممثلين عن الخارج حسب العدد الجملي نتاع النواب في المجلس. انا خليت العدد الكبير هو اللي يجلب الانتباه هو لبنان، لكن لبنان ما ننساوش عندهم 40% من المواطنين خارجين برا من الوطن نتاعهم. لكن المعدل ونحن اوني ا 8.29 يعني شيء غير مقبول. هذا اللي خلى عندنا 18 نائب على الخارج. دونك سي ان ديزيكيليبر انورم. لازمنا نرجعوا الى المعدل ابوبري اللي هو انتر 2 و 3%، وهذا يخلينا ننزلوا الى انا جو سوي تو افي داكور من نحيوش كومبليتمون لانه هذا غير مقبول وما يتعداش على كل حال. لكن من 18 كان نهبطوا ل7 أو 5 نواب يكون شيء مقبول. هذوما 3 افكار الهامه في مساله تحسين
التمثيلية. المسألة الثانية هي الاستقرار. النظام الانتخابي لازم يسمح لنا باش يكون عندنا مشهد سياسي gouvernable, donc une gouvernance politique possible. نحن اخترنا نظام انتخابي وانا فرض رايي انا وخويا شفيق. Je pense que le système ou notre régime électoral est bon. En plus, عندنا un avantage ديما نقول فيه راهو استانسنا بيه والناس استانست بيه والسياسيين استانسوا بيه من 2011. Donc il faut capitaliser sur ça, il faut le garder. لكن ما نجموش نقعدوا في الوضعيه هذه. نشوفوا le camembert 2011 2014 2019 ماشيين كل مره نمشيو اكثر تشتت وهذايا باش يزيد يتفاقد بالوقت. Et donc on va avoir des patchwork, on va avoir en tout cas un espace parlementaire surtout, on plaque ça sur le communal ou le régional, et la gouvernance est très très difficile. شنو الحل؟ الحل نخليو le même système, je suis tout à fait d'accord, mais je pense qu'on a fait de très mauvais choix. On a pris un système électoral et on a institué, il est boiteux. يعني خليناه يمشي على زوج ساقين وقصينا له ساق. Et donc c'est le résultat que ça donne. Ou Shafiq, je ne suis pas d'accord avec toi. Le tableau récapitulatif qui existe sur le proportionnel en tout cas en Europe continentale, on retrouve effectivement qu'il n'y a pas de système où il y a la proportionnelle et où il n'y a pas de seuil. Alors quel est le seuil? Le gros lot هو في 5%. ما فيش حتى كلام. لكن نحن وقت اللي اقترحناها في النظام الانتخابي بتاع البلديات نعرفوا في البرلمان فين وصلت، هبطوها لثلاثه. نحن ديما نمشيو للمساومات السياسيه، هذه سي دي ماتيماتيك راهو ماهيش نتاع مساومات. دونك كان نحبوا نرجعوا للبروبورtionnel son effet et ses résultats qui sont bons partout où on l'utilise et surtout dans les régimes en transition démocratique, il faut avoir un seuil مش نتاع 5% حسب رايي انا نتاع 7%. هذاك علاش كيقول سي شفيق راهو ما عندنا حتى شيء بخمسه. جو لو كروا. نحن بثلاثه ça n'a rien changé في الكومونال d'ailleurs. Donc je pense que هذا هو le dernier tableau avec lequel je termine. عملت la simulation. كان ناخذوا les résultats de 2019, voilà ce que ça donne بغياب العتبه. Voilà ce que ça donne avec عتبه ب 5% et voilà ce que ça donne في عتبه ب 7%. Je suis désolé اما على كل حال قناعتي انا الشخصيه الانظمه الانتخابيه واللي عندها صبغه برلمانيه زاد كيف يظهر لي قائمه على انه فما اتجاه او حزب او تكتل في الحكم والاخر في المعارضه. Et donc il faut avoir une bipolarité. هذايا ما نجموا نوصلوا له الا avec عتبه نتاع 7%. Ce sont les idées que j'ai développées. كما قلت لكم نجموا ترجعوا نجم نعطيكم le lien كان تحبوا تطلعوا على l'étude avec toutes les justifications les statistiques bien sûr et les simulations اللي تعملوا في الاطار هذا. Voilà. Merci pour votre attention. ميرسي شوقي. ربحتنا شويه وقت على خاطر je suis toujours expéditif, oui. باهي. سي تري بيان انه زوز المداخلات الاخيره تناولت النظام الاقتراحي تاعك شوقي. جو فوا دي بارتي سوتي معناها en écoutant le chiffre 7% خاطر انت بدك قلت ça donne la bipolarisation. دونك هذا هو الاشكال الكل، هو التمثيليه من جهه. لو سوسي نتاع التمثيليه اللي يلزم يقعد موجود حتى كان مانيش في المجلس التاسيسي، ولكن الجدوى ونجاعه العمل السياسي هذا هو. دونك سي لو جوست ميليو peut-être qu'il faudra choisir, voilà sur quoi il faudra réfléchir.